السلام عليكم الخوت ديالنا والاخوات ديالنا المتتبعين ديالنا، معكم عقارات بلادي كتصور لكم اليوم المتتبعات والمتتبعين والاخوان ديالنا والاخوات ديالنا. هذا واحد الهكتار انتم كتشوفوا فيه تبارك الله، هو هذا ها واحد السكان، الضو تبارك الله، الضو كيبان لكم راه هو هذاك. شتو الضو على الشجرة تبارك الله، اللهم بارك. القطار من عدد ديك البلايصه اللي هو داير هو هذا هو القطار برع بياض عدو كودرون، غادي يدوز كودرون ان شاء الله. هي كتشوفوا فيها الماء هنا موجود، الضو موجود، الماء ديال لوني بديز راه كيبان لكم، الماء ديال لوني ديز من هنا، ها هو غادي من هنا عليه الضو. جاو السكان برشيد 8 كيلومتر على برشيد، ها هكتار مخير برع من ذاك الطراز العالي، 34 مليون، ملكية حرة ناضي في الوراق في الضوء. تبارك الله اللهم بارك. القودرون داخل على القودرون بالكولوميط وشي 200 متر كيلومتر 300 متر تبارك الله اللهم بارك. برشيد 8 كيلومتر. هو هذا القطار انتم كتشوفوا فيه، هو هذا مبرع مخير من ذاك الطراز العالي. البياضه ديالو هي هذه، هي كتشوفوا فيها. القطار هو هذا راه داير من لهيه وداير غادي من هكا دايز، راه دايز غادي عدو الفرصاده ديالو شي 100 متر على البياضه تبارك الله اللهم بارك. وهذا قطار مخير برع من ذاك الطراز العالي. السكان ديالو راهم دايرين من لهيه، دايرين من هكا. حداه الناس اللي دايرين الخيزو، اللي دايرين هنا الربيع، اللي دايرين الفلاحة، هنا فلاحة الناس تبارك الله. قطار من ذاك الطراز العالي زوين برع ديال السكنة، ملكية حره، الثمن ديالو 34 مليون القطار، ماشي 24، 34. انا حيت كنشوف الحدوده وكنصور وكنشوف كنسهى شوية، كنقول شي كلمة اللي ما تديوش عليها. 34 هذا راه 8 كيلومتر على برشيد، راه رخيص راه زوين. 34. والسلام عليكم ورحمة الله.